جيش العراق.com. في البداية نازل تصفية حسابات بيني وبين المذكور بال diss، رسالة توصل وخلاص، وما اريد اي كلب يعوي ويعيش اللحظة، okay؟ وانا ارفعولي راسه، خلنا نشوف ابن الكلب. لازم ما يكسب الكوفة، يبينا نعلن الحرب. نحن القوافي جاي، يسمع مني ولا تستغرب. نغلو ونسبب diss ك. okay، ساكت ما رديت. لكن السر اموات، جنك يا بابا جنيت كلب، عامل روحك صياد وانت فريسة. قرا الله شخشخ طون جوان، صدني لوي صدني لوي صدني لويسة. عزيز اوزانك وانت عارف قوة اوزاني، حاكمك احنا ببرز تروج والاسلوب الحاني. افهم مني كلام، اشوفك من زمان تهايط وتشمر، يعني تبينا توصل كلمة. تسمع مني كلمة كلمة، لا تتكلم، يلا هش، لا تتفلسف، لا تتكلم، ما اتفهم يوم اشوف انا امثالك. لا تحب راسك براسي، صدقني اضيعك. احنا جينا حكينا من اول ما بدينا، باسم اللي قرب غنينا، ولو اللي عدينا ربعية كبار هواي على ايد احنا سوينا، بس مع الاسف قاموا يفيكون علينا. احنا جينا حكينا من اول ما بدينا، باسم اللي قرب غنينا، ولو اللي عدينا ربعية كبار هواي على ايد احنا سوينا، بس مع الاسف قاموا يفيكون علينا. فكرة قاعد تتفلسف من صنع الرجولة، وريني اثباتك واقنعني بكلامك اللي تقوله. اسمع منك تفاهة ويرجع نفس الموال، اذا انت ملق هذا ولا ناقد الاقوال. سمعتك قالت لسه لا عذروني ما سبيت، جنك بقيت الهوى ونادم على اللي سويت. تتشمت بالاموات من حقك بيدك ماي، لكن قسم يا بابلي لا عودك على اللهات. ريكورد افتح لك تنوح وتذرف في عيونك دمع، حالف عداد عمرك لا خليك برايب شمع. اسمع مني النصيحة ركز زين بكلامي، كل هذا انجازك يا ابني جوان نطر بحر مقامي. احلامي غير احلامك تعكس فجأة انتقامي، تبيها بالاسماء okay بالشلة سامي. لوس قاموس اللغة وانت حب الاقلامي، وانت حب الاقلامي لوس قاموس اللغة. جينا حكينا من اول ما بدينا، باسم اللي قرب غنينا، ولو اللي عدينا ربعية كبار هواي على ايد احنا سوينا، بس مع الاسف قاموا يفيكون علينا. جينا حكينا من اول ما بدينا، باسم اللي قرب غنينا، ولو اللي عدينا ربعية كبار هواي على ايد احنا سوينا، بس مع الاسف قاموا يفيكون علينا. اسمع يا كلب، اول شي بطل سوالفك مال اعشق واحرق، انت كلك واحد فارغ. وثانيا قسم بالله بس تنزل رجلك حدود العراق اقصها. وبالنسبة لسبك والدة جهنم، فخلي يكون عندك شوية احترام وتقدير للميت. وبخصوص اوكرانيا فماكو اي مانع، انطينا العنوان ونشوف الزلم شو تسوي. okay، peace out.